عاملين ايه؟ هتكلم معاكم النهاردة عن توقعات 30 ديسمبر. الشمس في برج الجدي الترابي، والقمر في برج السرطان المائي، ليدعم اليوم الأبراج المائية والأبراج الترابية، ما عدا برجه المعاكس اللي هو برج الجدي، وبيتعب صحيا برج الأسد وبرج الدلو. واليوم برضو في اكتمال قمر في برج السرطان. القمر هو الكوكب الحاكم لبرج السرطان. لما بيكون اكتمال القمر في برج السرطان اللي هو كوكبه الحاكم عموما، بيكون يوم هادي، يعني بمعنى أوضح بنحس فيه بالميل للأعمال الخيرية، أو بالميل حتى للحنان مع الشريك، أو بالميل حتى للتسامح في علاقاتنا اللي يكون فيها تخاصم أو فيها مشاكل. يعني ميل للتسامح عموما، لأن القمر هو المون بتاعنا، هو المود اللي بيدينا المود. يعني النهارده لو القمر في مكان معاكس ليا بيبقى مودي مقلوب، في مكان حلو ليا بيبقى مودي هادي، وهكذا. يعني بالمجمل النهارده بيكون المود هادي على كل الابراج، ما عدا الابراج المعاكسه طبعا لبرج السرطان. اولهم برج الجدي ودايرته الفلكيه اللي هو الحمل، الميزان، وكذلك صحيا على الدل والاسد. فبيكون عندهم شيء خاص او في السر، في مشكله ما او حصل فيه حسم ما. فهمتوا قصدي ايه؟ عموما هو اكتمال القمر في برج السرطان اللي بيحصل مرة واحدة في السنة، بيدي دفع عن كل الأبراج للمحبة والتسامح عموما، والميل للأعمال الخيرية. ده أجمل ما فيه، يعني هو أجمل اكتمال قمر بالعام كله زي ما قلت، وهادي جدا على كل الأبراج. حتى الأبراج المعاكسة ليه بيكون في شيء ما لخبطة أو حسم ما، مش نكد أو حوادث أو شيء لا قدر الله. فهمتوا قصدي؟ هنقول دلوقتي كل برج تأثيره عليه ايه مع اليوم بتاعك. بالنسبة لبرج الحمل، يومك متوتر يا حمل. عمليا ممكن يكون في نقاش عندك ومنفعل في عملك وفاقد السيطرة على أعصابك، وللبعض منكم عنده تغيير حاصل ضاغط عليه، وحاسس إن التغيير ده مفيش مفر من تغييره مرة تانية أو يرجع زي ما كان. ولكن الأمور هتتغير قريب جدا بعد فترة صغيرة جدا، فبلاش تجيب الأمور على أعصابك وعديها اليوم وانسحب من أي نقاش. أما عاطفيا بقى، اكتمال القمر طبعا في بيتك العائلي المتوتر اللي هو بيتك الرابع. تمام؟ يعني معناه الكلام ده إن في مشكلة ما حاصلة عندك في حياتك الخاصة أو العائلية عموما. فحاول بقى عشان تعدي من تأثير الفول مون ده، انسحب من أي نقاش عقيم أو مواجهة مع عيلتك أو مع شريكك العاطفي. فهمت قصدي ايه؟ وطبعا بلاش بيع او شراء، لان برضو اليوم يخص عقارات، يعني ممنوع بيع او شراء على الاقل لبعد اسبوع من دلوقتي. فهمتوا قصدي؟ عشان تعدي اي تأثيرات سلبية من الفول مون. اما يا برج الثور، يومك هادي يا ثور. عمليا ممكن تعيد التواصل مع زملاء قدامى او اصدقاء قدامى لك بالعمل، وترتاح من قصة مشكلة ما كانت قلقاك، او تطلب العون. ممكن في بعضكم يطلب العون في مشكلة ما وهتلاقي فيها القبول من المحيطين بيك. وللبعض هيجد حل لقصة مالية كانت ملخبطة حياته بالفترة الأخيرة. وفي كمان بعضكم تجيله دعوة من أشخاص كانوا بعيد عنه بقالهم فترة لمناسبة ما. عامة اكتمال المول عندك في بيت تواصلك، أو بيت الإقناع عندك، أو بيت تعاملك مع الآخرين بالقبول، يعني مكانه داعم جدا لك وإيجابي عليك. يعني في قبول عندك في حاجات كتير تطلبها اليوم. عاطفيا عندك اليوم قدرة على إقناع شريكك بشيء ما أو بموضوع ما، وبقيت تقرر ما تريد الفترة دي. في فرز هتعمله الفترة الجاية دي في علاقاتك الاجتماعية، سواء أصدقائك سواء جيرانك، ابتداء من الفترة دي. يعني أي شيء ملوش تأثير إيجابي عليك هتنسحب منه أو تقطعه من حياتك فورا. تمام؟ لأن اكتمال القمر قلنا في بيت تواصلك، يعني تأثيراته السلبية إنك هتقطع علاقاتك بناس معينة، لكن هي وجودها سلبي في حياتك أو مش إيجابي عليك. فهمت قصدي؟ وفي نفس الوقت تأثيراته الإيجابية إنك تقدر تقنع المحيطين حواليك بأي مشكلة ما أو أي موضوع ما فيه رفض، فتقدر تقنعهم اليوم. استغل اليوم، وغدا الوضع هيكون أفضل بإذن الله. عندك ثقة كبيرة وحكمة، يعني اطلب ما تريد اليوم عشان تلاقي القبول. أما يا برج الجوزاء، يومك مالي يا جوزاء. عمليا للبعض منكم بدأ بتنفيذ فكرة وبيصرف عليها كتير الفترة دي عشان يبدأ فيها أو مشروع ما. حاول بس يكون حكيم في مصروفاتك. وللبعض بينتقل لعمل جديد. وللبعض بيحسم قصة مالية مشتركة، أو مع أموال جايلك من شراكات أو حتى من حد بعيد عنك، لأن اكتمال القمر في بيتك المالي. يعني عندك تغيير أو زيادة مالية
أو استحقاقات هترجع لك أو هتوصلك أو جالك خبر عنها على الأقل. فهمت قصدي؟ يعني عامة مكان برضو إيجابي عليك، لكن انتبه بس لمصروفاتك. يعني سلبياته إنك ممكن تخليك تصرف كتير اليوم من غير سبب أو على حاجات تافهة. فهمت قصدي إيه؟ أما عاطفيا وضعك هادي عموما عن الأول بكتير الفترة دي. يمكن بقيت تتعامل بوضوح في علاقتك، عارف دلوقتي عاوز إيه وناوي على إيه في حياتك الخاصة. حتى الناس اللي مشكلتهم مع شركائهم بتخص موضوع مالي أو عقاري برضو بتنحل الفترة دي بإذن الله. أما يا برج السرطان، اليوم يومك يا سرطان، يوم جيد جدا عليك. بقول يوم جيد جدا، مش بقول جيد وبس، بمعنى الكلمة إن هو جيد بالفعل. عندك اكتمال قمر في برجك بيحصل مرة واحدة كل سنة. حتى لو شمس الجدي معاكسة ليك وعامله لك مشاكل كتير وقلب حياتك سواء عاطفية أو عملية، برضو اكتمال القمر بيصلح لك شيء. تمام. يعني الفترة دي أو اليوم عامة عمليا وضعك اللي كان متوتر خلاص هتطلع منه، أو هتتخطى أزمة ما كانت تعباك، أو هتنسحب من نقاش ما بأسلوب جديد أو بطريقة جديدة من غير ما تحس أو من غير ما اللي حواليك دول يحسوا. فهمت قصدي إيه؟ يعني عندك حل المشكلة كبيرة عندك يا برج السرطان. وللبعض ممكن يجد عمل أو ترد عليه مؤسسة أو شركة كان مقدم فيها أو جهة ما كان مقدم فيها. يعني اللي مقدم يا جماعة في جهة ما يسأل النهاردة على الموضوع ده عشان هيجيله رد إيجابي إن شاء الله. وللبعض حصل صلح مع فريق عمله أو رؤسائه الفترة دي. يعني لو لك أي طلب عايز تطلبه اطلبه اليوم يا برج السرطان واستغل الفرصة طبعا. عاطفيا بقى، في هدوء نسبي حاصل مع ان الزهرة في برج القوس مش حلوة عليك وعندك توتر بالك ايام، لكن اليوم في هدوء نسبي حاصل، يعني موقف الصراع تقريبا، او المشكلة اللي كانت موجودة بدأت خلاص في الحل. للبعض منكم عنده علاقة متعبة ليه هيحسمها وهيلاقي اللي هيساعده في الحسم او تسوية الامر ويدعمه. وللبعض بيتم ارتباط معلق ليه كان عليه مشاكل بقاله فترة. وللبعض هيخرج من حياته ناس بتخدعه او هينكشف لك ناس بتخدعك بقالها فترة، هتخرجهم من حياتك بمنتهى السهولة. يعني في حد هيبتعد عنك يا برج السرطان وانت عاوز كده اساسا. يعني لو بعضكم عايز حد يبعد عنه ومش لاقي السبب، لا هيلاقي السبب فجأة عشان يبعد عنه بيه. استغل اليوم في اي طلب لك يا سرطان. اما يا برج الاسد، يومك مرهق يا اسد. عمليا في شغل كتير وراك ورميه ورا ظهرك عموما. بقيت مركز في حياتك الخاصة اكتر من عملك الفترة دي، مع انك المفروض العكس، لان في اكتر من شيء بيدعمك. يمكن عطارد اللي في برج الجدي ضاغط عليك في شغلك، لكنك بتلاقي فرص شغل فعلا، لكنك ابتديت تركز في حياتك الخاصة او مشاكلك الخاصة ورامي عملك اليوم. فللبعض منكم هيجد حل الأزمة عنده في العمل وبدأ فعلا في التنفيذ. وفي كشف الوجوه كتير بتخدعك في شغلك، هتحسم أمرك معاهم. ممكن كمان تنزعهم نزعة قوية من حياتك وتتواصل مع غيرهم جداد في عملك بدون مساعدتهم أصلا. أما عاطفيا بقى، في شيء عاطفي عندك حاصل الفترة دي أو صلح حصل، صلح حميمي على الأغلب للمتزوجين أو حتى شركاء متزوجين قدامى مع شريك. لأن القمر مكتمل في بيتك ال 12، بيت الصحة وبيت العمل والنفس الدفينة. يعني في نفس الوقت تنتبه لي جدا صحيا من أي حروق أو جروح أو حوادث حتى في الطريق. فهمتوني؟ أما العمل طبعا قلنا نكشف وجوه كتيرة. نرجع تاني للعاطفة. النفس الدفينة معناها ايه؟ النفس الدفينة اللي هي الحاجات اللي محدش يعرفها او الحقائق اللي محدش يعرفها او العلاقات السرية. يعني لها اكتر من معنى. بعضكم ممكن ينعزل وينطبع على نفسه عشان بيفكر في بداية ما، عشان يفكر هيبتدئها منين. يمكن اليوم عندك اعصابك تعبانة او متوتر او حاسس انك ضايع، مش عارف ترسى على حل معين، ضايع في قراراتك. والبعض منكم هيكتشف انه كان على علاقة بقاله فترة بشخص سام ليه، وهتحسن علاقتك معاه بمنتهى السهولة عشان تبدأ حياة جديدة مع ناس تانية. وبعضكم هيرجع علاقة قديمة ليه بقالها فترة كبيرة منقطعة أو بقالها سنين، ممكن 3 أو 4 سنين تكون منفصل عنها، هترجعها اليوم. أو لبعضكم أغلبكم عموما، حذر بس من القرارات المصيرية واستشير قبل ما تبدأ في شيء. أما يا برج العذراء، يومك جيد يا عذراء. عمليا في دعم جايلك من علاقة ما أو بشخص من شخص ذوي سلطة أو من شخص ذات منصب هيساعدك لحل مشكلة ما عندك. وللبعض عنده شراكة ما هتنجح مع فريق كامل بإذن الله. وللبعض عنده ترقية جديدة أو مكان جديد ممكن يكون ضاغط عليه صحيا وبمواعيده، لكن عندك برضو نجاح فيه.
وللبعض عنده تسوية لمشكلة مالية بطريقة ترضيك. حتى الناس يا جماعة اللي كان حصل معاهم حوادث أو حصل معاهم ترك للعمل في الفترة الأخيرة، اطلع اليوم عشان تبدأ، عشان هتلاقي قبول اليوم. أو قدم في أكتر من جهة اليوم، الجهات اللي أنت حسب إمكانياتك أو مواهبك، أو الجهات اللي أنت حابب تشتغل فيها، عشان في قبول جالك الفترة ديت إن شاء الله يا برج العذراء. فاستغل اليوم جدا خصوصا بأمورك العملية، لأن أغلب العذرائيين كانوا سايبين شغلهم بالفترة الأخيرة. أما عاطفيا، بعضكم بدأ بتصليح أموره مع شريكه، وللبعض أصر إنه يدخل أطراف للصلح عشان محاولة إقناع شريكك بالرجوع أو بشيء ما هو رفضه. وللبعض منكم معجب بشخص ولكنه عمال يدرس سلوكه وطباعه الأول قبل ما يقرب منه. ده طبع العذراء عموما. حتى الناس يا جماعة اللي حياتهم انقلبت رأسا على عقب بالفترة الأخيرة برضه عندهم تعديل فيها. بس استغلوا لي اليوم عشان تتحركوا. ده أفضل يوم تتحركوا فيه يا عذراء. في دعم جايلك من جهات غريبة عنك، أو ناس مش من قرايبك، مش من عيلتك، مش إخواتك، مش ولاد عمك، وهكذا. ناس غريبة عنك لكن في دعم هتلاقيه منهم. فاستغل الدعم وابدأ يلا. أما برج الميزان، يومك متوتر يا ميزان. عمليا في توتر حاصل، القمر في بيتك العمل المتوتر أو بيتك المهني المتوتر. إياك والقرارات المصيرية اليوم تحت أي ضغط. وللبعض يكتشف شخص بيغير منه أو يحاول يشوه سمعتك في الخفاء. أو بعضكم ممكن يدخل منافسة أو تحدي أمام خصم قوي عنه. حاولوا تنسحبوا بذكاء كده من أي نقاش اليوم أو أي مواجهة. وانتبهوا من الإمضاءات على أي عقود، أو حتى راجعوا أرقامكم الحسابية جدا. اكتمال القمر في بيتك المهني كل ما يخص المهنة والعمل والمال عندك. فهمتوا قصدي إيه؟ عشان كده انسحبوا من اي شيء هو مكان سلبي لك، لكن تقدر بالتنبيهات دي تتخطى الموضوع ده خلال قبله بثلاث او 4 ايام وبعده بثلاث او 4 ايام. فهمتوا قصدي؟ على ما يطلع اكتمال الموت. اما عاطفيا، وضعك ممكن يكون متوتر اليوم وغدا كمان الصبح. للبعض منكم ممكن يكون داخل مواجهة مع شريكه لسبب ما. حاول ما تقطعش خط الرجعة معاه او التواصل، لان هيحصل صلح بعد ايام قليلة باذن الله. وللبعض منكم بيناقش التزامات تخص ارتباط ورافض أغلب الالتزامات دي أو الشروط اللي فيها وبيدور على حل. أجل النقاش لو قدرت لأيام أو أسبوع على الأقل. غالبا يا جماعة اكتمال القمر مش بيستمر أيام، هو من حوالي أسبوع ل4 شهور، لكن تأثيره السريع أو بداية الموضوع أو بداية الخيط زي ما بيقولوا بتبان من بعد أيام فقط، يومين أو 3 فقط. فهمتوا قصدي إيه؟ أما يا برج العقرب، يومك جيد يا عقرب. عمليا في حل المشكلة ما عندك أو ترتيب لبداية جديدة عندك بمساعدة أو دعم شخص ما لك. القمر مكتمل في بيت حظك العام، بيتك التاسع. يعني في حظ لك في شيء بتسعى فيه بقالك فترة، وهيتم لك بإذن الله بمساعدة حد. فاستشير دايما ذوي الخبرة، واستشير دايما الناس المقربين منك. ما تقللش من نفسك او ما تتكسفش انك تطلب الدعم من حد. استغل اليوم وتعامل مع الجهات المسؤولة او ذوي النفوذ لو لك مشاكل عالية عليك او فوق استطاعتك. فهمتوني؟ او في حد من خارج بلدك ممكن يدعمك بطريقة ما، او خبر سفر جاي لبعضكم. هو بيت حظك العام يعني حاجات كتير جدا، حاجات خارج بلدك اكتر وحاجات فوق استطاعتك اكتر. فهمتوا قصدي ايه؟ اما عاطفيا، يومك هادي عموما. هتلاقي الدعم والراحة من عيلتك في امر ما. بعضكم ممكن عيلته يوافقوا على قرار ارتباط كان في مشاكل بينكم بقاله فترة بسببه، وهيتم فعلا الموافقة عليه. وفي فئة تانية خالص منكم أو فئة أخرى خالص منكم هتتصالح مع شريكها بعد صراع كان حاصل بينكم بالفترة الأخيرة. وللبعض هينجح في إثبات ذاته بشهرة أو منصب ما أو ترقية. يعني يوم جيد لك يا عقرب. أما يا برج القوس، يومك مالي يا قوس. عمليا في تعاملات ورقية أو مالية اليوم عندك ناجحة لك. للبعض رجوع مستحقات مالية له، أو تسوية على مشكلة أموال مشتركة. أغلب الحاجات اللي عندكم النهاردة تسويات الأموال المشتركة، سواء ميراث سواء من شراكات، أو هيرجع لك دين قديم، أو تسوي مشكلة مع جهة غريبة أو بعيدة عنك يعني خارج بلدك. أما عاطفيا في دعم لك اليوم أو قرب من شريكك والتصالح. ممكن تكون مش راضي عن الصلح ده لسبب ما، ولكنك بتلم بيه مشاكل كبيرة كان ممكن تحصل. وللبعض قطع التواصل مع طاقات غالبا مائية أو ترابية الفترة دي عشان ترتاح من تقلباتها. وللبعض بينتظر رد ما أو رسالة ما من شريك مبتعد عنه. اكتمال القمر في بيت مالك مشترك، يعني جيد لك ماليا، ماليش دعوة خالص بأمورك العاطفية. أما يا برج الجدي، يومك متوتر يا جدي، لأن القمر بيواجهك في برجك المعاكس برج السرطان، ده غير الاكتمال.
عمليا في استفزاز ما حاصل في عملك، وللبعض بيقطع شراكة ما عنده، ممكن تكون عاطفية أو عملية على فكرة، مش عملية وبس، لأن القمر في بيت شراكاتك، يعني كل أنواع شراكاتك، سواء عاطفية، عملية، صحية، مالية، اجتماعية، أي شيء، حتى صداقاتك كمان. فهمتوا قصدي؟ اكتمال القمر، يعني معنى اكتمال القمر ان برجك المعاكس، يعني خلي بالك وانتبه من كل انواع شراكاتك، لانها تحت الاضواء دلوقتي، فيها قرارات هتحصل جديده الفتره دي، فانتبه جدا لقراراتك وحاول تستشير قبل تنفيذها. وفي تسويه الموضوع المالي عندكم، حاول تاجله يا جماعه على الاقل خالص من 3 ايام لاسبوع على الاكثر يعني. اما عاطفيا، انتبهوا لعلاقاتكم اليوم جدا، لان اغلب مواليد الجدي بيحسموا علاقه ما عندهم، وللبعض او فئه صغيره منكم، مش هقول فئه كبيره، لا، فئه صغيره منكم، لعلاقه سريه، غالبا مع ابراج ناريه او مائيه، يعني زي برج الاسد، زي برج العقرب، زي برج الحمل، زي برج الميزان الهوائي حتى. دي اغلب العلاقات اللي هتتحسم الفتره دي مع برج الجدي. أما يا برج الدلو، يومك صحي مرهق يا دلو، عمليا في ضغط عليك بالعمل، حاول تختار الأعمال الضرورية فقط، ما تضغطش على صحتك اليوم، لأن اكتمال القمر في بيتك الصحي والعملي والنفس الدفينة اللي قبل برجك المعاكس، إن اكتمال القمر في برج السرطان، فانتبه لي جدا من أي حوادث أو جروح أو حروق، وراجع الطبيب لأي توتر صحي يحصل عندك. نرجع تاني للأمور العملية، لأنه في بيتك الصحي والعملي والنفس الدفينة، للبعض في مشكلة ما واقع فيها مع شريكه، فبلاش قرارات مصيرية الفترة دي، أو حتى مش مع شريكه بس، مع حتى رئيسه في العمل لو ليك مدير مش شريك، أو حتى فريقك، بلاش قرارات مصيرية واستشير برضو في أمورك. نيجي بقى لموضوع العاطفة اللي هي نفس الدفينة، يعني نفس الدفينة اللي هي الأمور الخاصة، اللي هي ما تبقاش علني، بتبقى في السر عموما أو كتمان. عندك تقلبات اليوم مع شريكك، حاول تكون هادي من أي اندفاع تحت ضغط عليك مع اكتمال القمر. البعض بيكتشف خدعة ما حصلت بالخفاء ضده، وبيفكر ازاي يتصرف حيالها، استشير مقربين منك عشان يساعدوك تتصرف ازاي. وللبعض صالح شريكه بعد مشاكل حصلت او كان شك فيه على الفاضي بطريقة ما، وبنيت اوهام واستنتاجات على الشك ده، وظهر لك نتيجة لها اليوم. حاول بس تحافظ على صحتك اكتر شيء وعلى اسلوبك في عملك. اما يا برج الحوت اخيرا، يومك جيد يا حوت، عمليا في أزمة ما اتحلت بمساعدة مقرب منك، مش حد غريب، لا، مقرب منك. وللبعض جاله رد من جهة ما أو مؤسسة ما بالقبول ليه في العمل. والفئة منكم سوى عنده قصة مالية كانت قلقاه، أو شراكة ما مالية كانت قلقاه، كانت فيها مشاكل. وللفئة منكم بسيطة قوي، حصل عن تسوية لديون عليه، أو جدول ديون عليه ورتبها وبدأ فعلا في السداد عليه، عشان انتوا الفترة الأخيرة كنتوا متدمرين عمليا ومهنيا بسبب طبعا شمس القوس. الحمد لله روحت وخلصت. أما عاطفيا بقى، طبعا اكتمال القمر في بيتك الرومانسي اللي هو في برج السرطان، يعني عندك رومانسيات كتيرة هتتغير الفترة دي، لكنها إيجابية عليك مش سم عليك. في هدوء حاصل عندك اليوم ورضا خاطر عن وضعك عموما. للبعض رجع علاقته بشريك قديم بعد ما كان خلاص انتهت وفقدت الأمل في رجوعها، وللبعض ارتبط بعلاقة جديدة تماما، أو واقع في قصة حب جديدة تماما. وللبعض منكم، فئة صغيرة منكم، دخل وارتبط في علاقة سرية، يعني تم ارتباط في علاقة سرية. خلي بالكم جدا، يعني انت لو مرتبط، اطلع من العلاقة السرية ديت قبل ما ترتبط، الحق نفسك انك تقرر القرار ده الفترة ديت يا حوت. وفي كمان للبعض منكم صالح شريكه القائم اللي هو زوج او زوجة، يعني القائم الفترة ديت بعد نقاش، ممكن يكون النقاش ده على مال، ممكن يكون مال مشترك بينكم انتوا الاتنين، حاجة تخص عيلته او عيلتك، في صلح حصل وجدولة للامور المالية اللي حصلت بينكم، والحمد لله. وان شاء الله يكون يوم هادي وجميل على كل الابراج.